عدد الأسرة 218 سرير، تم تخصيص 56 سرير منها لتتعامل مع الحالات الحرجة وبالغة الخطورة. باقي الأسرة ستكون الحالات الأقل خطورة، لكن تم تخصيص سريرين منها للمرضى الذين يعانون من فشل كلوي. بناء المستشفى هذا اليوم اللي انتم بتشوفوه متكامل، استغرق تقريبا 4 شهور. أدخلنا جميع المعدات عبر مقطورات جاءت من الجانب الأردني إلى عبر سيناء إلى معبر رفح البري إلى هذه المنطقة.